ليلة السبت يمكن تزعل، لازم تشعر معي وتحط لي اياه، ويمكن يخيب أملك. عن جد رح تفلجني، يعني كل جمعة اتمرن دلعومي طلع من مطرح، بس أكيد رح تضحك. يا شرام يا ياس، اوعى ايه حكايتك؟ ولا حاجة، حدش عاجبك، مرة أوبرا ومرة روك ومرة بوك، وفي إيه؟ أستاذ رونيو تنيت قدم لك من شعري بيت. يا حبيبتي هديكي ياس يا روح قلبي. Celebrity Duets، أحلى جو بتنوع الأغاني والمواقف المهضومة، وأنين النو يبقى، وضيوف السهرة جوزيف عطية، قول بحبك يبقى حده من زمان، بريجيت ياغي، كان ماسك ايدي بايده وكان بيقول لي قلبي وعمري. Celebrity Duets 3، سبت 8:30 المساء، مباشرة على LBC International.